بلا تصاور بلا فلترات، غير انا وانتي والصوت. هنا غادي يكون عندنا واحد المساحة لي صغيرة نهضروا فيها على كل شيء، بلا احكام بلا اقنعه. وبصراحة من مده طويلة وانا كنحس بواحد الرغبة نشارك مع البنات بزاف ديال المواضيع، مواضيع لي sensibles حقيقية، ولكن ديما كان كاين داك الخوف من انني نبان ومن ان الناس يركزوا بزاف على الصورة وما يركزوش على الرساله. ودابا قررت نرجع، ولكن بطريقة اللي مختلفة. غادي نكون معكم بالصوت صافي بلا وجه، حيت الصوت فيه واحد الصدق اللي خاص وكيخلي كل وحده تحس ولا تفهم الرسالة على طريقتها هي. البودكاست هذا موجه لبنات، الدراري سمحوا لي بزاف. مرة اخرى ان شاء الله غادي نهضروا فيه على الثقة في النفس، الحب، العلاقات، الجمال الداخلي والخارجي، وحتى على المواضيع اللي ما كنلقاوش فين نهضروا عليها بسهوله. الهدف ديالي هو انه نخليك تحسي باللي راكي ماشي بوحدك، باللي هاد الصوت اللي كيسمعك يقدر يكون واحد المراية ليك، صديقه ليك، ولا حتى دفيعه صغيرة باش تكبري اكثر. وبصراحة بغيتك تركزي على الكلمة بلا ما يتشتت بالك بالتصاور. بغيت هاد البودكاست يكون تجربه اللي مختلفة، تسمعي الكلمة تتخيليها وتقدري كاع تدخليها للعالم ديالك الخاص. وإلا حتى لهنا حسيتي بالراحة في هاد البداية، كملي معايا الرحلة، علاش لا؟ كل سيمانه غادي نكون هنا نهضر معاك بصوتي، نشاركك خطوات وتمارين باش تقدر حياتك وحياتي دايوغ تولي سهل، حسن وقوى من اللي قبل. وهاد المساحة هي ديالك اكثر ما هي ديالي، ومرحبا بكم. وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الاول اللي غادي يكون من وراء هاد الفيديو.